أهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة أو مستعملة، ربع نقل أو ملاكي، يبقى أنت في المكان الصحيح، لأن قناة عربيات بتقدم أكبر خدمة لبيع وشراء السيارات على الإنترنت. كل اللي عليك إنك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخوانا الكرام، يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة إن شاء الله. مع حضراتكم هاني فرج من قناة عربيات. النهاردة إن شاء الله موضوعنا هيكون عن عربيات مستعملة للبيع في مصر. معانا النهاردة مجموعة من العربيات، منها عربية فيات وكمان يونداي وكمان ماتريكس وكمان نيسان وبعض العربيات الأخرى. ولكن قبل ما نتكلم على كل الأمور الخاصة بالعربيات اللي معانا النهاردة، لو حضرتك أول مرة بتشوفنا على القناة، يا ريت تشترك في القناة وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربيات اللي معانا النهاردة، وكمان أسعار هذه العربيات وكمان طرق التواصل مع أصحاب هذه العربيات. أول عربية معانا هي عربية دايو لاسيتا موديل العربية 2005. العربية وارد كوريا، العربية فك حظر. العربية فيها عداد شرعي 133,000 كيلو. العربية بحالة ممتازة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية دايو لاسيتا موديل العربية 2005. سعر العربية 125,000 جنيه. سعر العربية 125,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 015 35 35 857. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 015 35 35 857. تاني عربية معانا هي عربية فيات 128 موديل العربية 1982. العربية مش محتاجة أي مصاريف. الموتور معمول ليه عمرة كاملة من 7 شهور وحالة الموتور 100%. العربية فيها طارة وجنوط سبور. العربية فيها زجاج أمامي كهرباء. العربية فيها بطارية جديدة. العربية مش محتاجة أي مصاريف. العربية فيها رخصة لمدة سنة باسم مالك العربية. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية فيات 128 موديل العربية 1982. سعر العربية 11,000 جنيه. سعر العربية 11,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 217 61 199. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 217 61 199. العربية رقم 3 اللي معانا النهاردة هي عربية هيونداي فيرنا موديل العربية 2012. العربية فابريكا بالكامل، موتور وعفشة وتكييف وصالون بحالة الزيرو. العربية فيها صالون وأرضية وكسوة فوق الكسوة، فوق كسوة الفابريكا. العربية فيها كاوتش وبطارية جديد. العربية ماشية عداد 120,000 كيلو. العربية مش محتاجة أي مصاريف نهائي. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية هيونداي فيرنا موديل العربية 2012. سعر العربية 102,000 جنيه. سعر العربية 102,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 273 42 310. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 273 42 310. العربية رقم 4 اللي معانا النهاردة هي عربية هيونداي ماتريكس موديل العربية 2008. العربية اوتوماتيك. العربية فيها جميع الكماليات. العربية كاملة. العربية فابريكا دواخل بالكامل. العربية رشة بره ما عدا السقف. العربية الموتور بتاعها والفتيس بحالة جيدة جدا. العربية فيها عداد شرعي 150,000 كيلو. العربية فيها رخصة لشهر 4/20/21 مرور حدائق الأهرام. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية هيونداي ماتريكس موديل العربية 2008. سعر العربية 137,000 جنيه. سعر العربية 137,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 588 10 407. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 588 10 407. العربية الأخيرة النهاردة معانا هي عربية نيسان سنترا موديل العربية 2020. العربية فابريكا بره وجوه بالكامل بدون دهان نهائي. العربية فيها عداد شرعي 8,000 كيلو.
العربية جميع الصيانات منتظمة في التوكيل، العربية لسه في الضمان. العربية رخصة باسم المالك بدون توكيلات، والعربية بدون خرابيش، العربية كالزيرو تماما. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية نيسان سنترا موديل العربية 2020. سعر العربية 248,000 جنيه. سعر العربية 248,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 182 95 665. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 182 95 665. موضوعنا النهارده خلص. استنونا في مواضيع جديدة وأخبار جديدة على قناتكم على اليوتيوب، قناة عربيات. لو عجبك الفيديو واستفدت منه ما تبخلش علينا بلايك، وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.